نمتي؟ بنتي تعاي، يلا روحي نامي. يلا روحي نامي. يلا خوش، انا راح انام. عادي عادي، روحي غسلي ايدك. طيب هسه يلا خلينا ننام. هاي البنت خلينا نخطفها. تعالي خلينا نروح. غمزة خليتها هنا. يلا بعد ما تقدر، يلا ابكي ابكي. هسه حان وقت الكتلة. يلا ها ها ها، بعد ما تقدرين تسوي شي. ها ها، راح افعل هاي حالة مود يجيني استراحة قوي اللي راح اكتلش بيه. فعل هاي، ماكو بابا اليوم، راح اكتلش ابوك. كتلته، يلا ابوك ميت اصلا، ابوك اصلا ما مزوج. تعاي، اصلا امك مقتولة، انا قتلتها من زمان. الحين انا كتلة. ادعي. سوي هيجي. تعالي ابلعي هاي كتلة، ابلعي. ها ها ها. ابلعي هاي الطاقة. يلا شباب، حطوا لايك واشتراك حتى بعد انزلكم بعد افلام وحلوات، كل شيء انزلكم. إيه، لا تخلوني ابكي. ها يلا، والفيلم ان شاء الله عجبكم، الله يصير حلو احلى. لا تنسوا لايك والاشتراك، ومع اكو راح احطها خلفي، ومع السلامة.